السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبقنا اليوم دجاج بالكاري لذيذ. بسم الله نبدأ. بصل مقطع شرائح، اقليه في قليل من الزيت، حرك وبعده حرك إلى أن يصبح بني اللون. في الخلاط البصل والطماطم، نخلط لازم. ثوم مهروس هرس، دجاجة مقطعة في قدر الضغط، الثوم، الدجاج، قلب قلب بعده قلب. بابريكا، فلفل أسود، كاري، كمون، ملح، نحط البهارات ونقلب جيدا. نضع خليط الطماطم والبصل، نقلب نقلب نقلب. نقلب نقلب نقلب. نضف كوب من الماء، كزبرة، قشطة، نخلط القشطة، ونتركه يغلي مع الكبزرة. يامي